بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله إن شاء الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. الله ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين
شاء الله. أحسنت يا شيخ. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. الله ما شاء الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. الله أكبر ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. أجملت أجملت ما شاء الله. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم
شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ، أحسنت وأجملت. اللهم زد فزد. سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. الله ما شاء الله. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. الله ما شاء الله. سيماهم في وجوههم من أثر السجود ما شاء الله. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. الله ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله بسم الله الرحمن الرحيم. الله بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها
شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ، الله أكبر. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. الله الله أكبر. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ، اللهم زد فزد. ما شاء الله. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. صدق الله العظيم. ما شاء الله.